السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المقابلة الثانية ديال المنتخب الوطني المغربي رفقة الإطار الجديد محمد وهبي، غنبقاو نقولوا الجديد لحقاش هي المقابلة الثانية ديال محمد وهبي. المقابلة الأولى لعبنا مع الأوروغواي وتعادلنا إصابة لمثلها، كانوا نقاط إيجابية وكذلك كانوا نقاط سلبية، إلا أن النقاط السلبية اللي شفناهم ولاحظناهم في المقابلة الأولى اليوم كاين تحسن وتحسن كبير على المستوى ديال الانسجام، على المستوى هذا الخطوط وكذلك على المستوى ديال الهجمات. اليوم كان المقابله الثانيه ضد الباراغواي اللي انتصرنا عليهم 2 إصابات لواحدة. هذا الانتصار عنده بزاف ديال النقط اللي هي ايجابيه. اولا انسجام ديال الوليدات مع المخضرمين مع اللاعبين الجدد. ثانيا كيعطينا واحد المعنويات وكيعطينا واحد الحافز باش المدرب او الناخب الوطني يخدم على بواحد الاريحيه رغم قصر المده اللي بقى ليه. وثالثا هاد الانتصار غادي يرفع المعنويات ديال الجميع صراحه، وغادي يخلينا نزيدوا نثيقوا في هذا الناخب الوطني وكذلك نثيقوا في الاختيارات ديالو. اليوم غادي نشوفوا تشكيله وشكيله باش دخل محمد وهبي، يعني بزاف ديال التغييرات، وهذه تحسب لمحمد وهبي باش تخلي يعني بعض الركائز ديال المنتخب الوطني اللي كان قبل، وتدخل لاعبين اللي هما جداد. المقابله اللي هي قويه وقويه جدا، كنعرفوا المنتخب ديال باراغواي، كنعرفوا الشراسه ديالو، كنعرفوا اسلوب ديالو اللي كيلعب به، كنعرفوا كذلك التقنيات العاليه اللي كيمتاز بها والتحول والسرعه. لهذا ما كانش تخوف من وليد الركراكي، ما خلاش هذاك الوليدات حتى الدوزيام ميطا ولا بقات لهم 10 دقائق عاد دخل، ولكن دخلهم من الاول مع بعض لي بيلي ديال الفريق اللي عطاوهم واحد الجرعه، عطاوهم واحد الثقه باش كانوا في واحد المستوى اللي اكثر من جيد. كان بونو في حراسه المرمى، اشرف حكيمي في الجهه اليمنى، انس صلاح الدين مكان مزراوي، حلحال اللي لعب مكان رياض، ديوب خدا المكانه ديالو. صراحه كنا نعاني من لاكس سنترال، واليوم عندنا اختيارات وخيارات اللي هي كثيره بزاف بالنسبه لمحمد وهبي. جرب ديال ديوب مع رياض، اليوم كيجرب حلحال، غادي يرجع ان شاء الله اكرد من الاصابه ديالو، وغادي يكون عندنا واحد ديو اللي هو ممتاز. الخبره ديال اكراد غادي تكون مع ديوب وكذلك مع حلحال وكذلك مع رياض، غادي يشوف الانسب اللي غادي يقدر يلعب ليه هنا، وباقي ما عندنا باعوف. لهذا يعني كاين اختيارات كثيره في هذا اللاكس، واي واحد كيلعب كنحسوا بواحد الراحه وكنحسوا بواحد الاطمئنان، لحقاش شفنا اليوم كيفاش ديوب زاد اكثر يعني جرأة على المقابله الاولى. شفنا اليوم كيفاش لاعب متحمس، لاعب اللي رزين متمكن، كتبان لك 29 عام، كتبان لك ديك الحرفه ديالو الحرفنه ديالو، كيبان لك داك الاكسبيريونس ديالو. في وسط الميدان لعبنا بالعناوي ومرابط والخنوس. في المقابله الاولى لعبنا بحريمات. شفنا الوسط الميدان اللي كان فيه شويه ديال خلل في الشوط الاول. الجهه اليمنى جاسم اللي دخل مكان ابراهيم دياز، رحيمي اللي دخل في مكان الصباري، والطالبي اللي دخل في مكان ديال الزلزولي. الشوط الاول يعني كان فيه واحد شويه ديال الحيطه والحذر من الجانبين، سواء من المنتخب الوطني المغربي وكذلك من الباراغواي. كان يعني بيرمون تاكتيك، كان كل واحد متخوف، وكنا لاعبين يعني بجوج المنتخبات كانوا متخوفين، الا اننا اشتغلنا على الجهه اليمنى والجهه اليسرى اكثر يعني من مره، وما لعبناش في العمق، الشيء اللي خلى لي زوكازيون ما كانوش كثيرين، ان لم نقل ما كانوش بتاتا في الجوله الاولى من اللقاء. فالدوزيام ميطون خرجنا 0-0 في الجوله الاولى. الدوزيام ميطون ملي بقات نفس التشكيله والشكيله، ولكن بدينا التنوع، يمكن كان تنبيه من محمد وهبي في الفيستير، وذلك ما جاء عبر لا كونفيرونس دو بريس ديال محمد وهبي، ان اعطى تعليمات باش نبداو نلعبوا من العمق. لهذا كان تنوع في يعني في الحملات، كان تنوع
التنوع في يعني التمركز ديال اللاعبين وديك الديناميكيه ولا لانيماسيون اوفونسيف اللي كانت بواحد الشكل مهم. كان رحيمي لعب يعني سون بالون تقريبا ما وصلوش كواري بزاف، واني التحركات ديالو بدون كره كان كيخلي الفراغات وكيخلي لي كولوار. وشفنا كيفاش جاء الهدف الاول وكذلك كيفاش جاء الهدف الثاني. الهدف الاول اللي كانت يعني كره ملعوبه من الخلف، يعني من عند يعني العناوي اللي مشى وعطاها الجسيم. جسيم اللي كان في الشرطه دخل جسيم بالكره واحد شويه وخلى الكولوار محلول لاشرف حكيمي، ومشى بواحد لو جيست تكنيك ديال جسيم ما شاء الله بدون ما يشوفوا بحال عنده عينيه الله، شافو داز عطاه لاباس. حكيمي ضرب واحد لاباس اللي كان يعني الخنوس جاء من الخلف وسجل الهدف الاول اللي عطانا واحد الاريحيه وعطانا واحد يعني الثقه في النفس اللي خلاتنا نديروا دوطر زوكازيون اللي منها جاء الهدف الثاني. اللي هي الهدف الثاني كره عاوتاني من الخلف من عند العناوي مشات لعند مرابط لعند جسيم اللي بدا كيتصر شويه بهذا لو تيرم هذا، بدا كيدخل في المقابله. وشفنا التحفيز ديال اللاعبين صحابو سواء في الحصه التدريبيه ولا في المقابله ملي كيدير شي كره كنشوفوا كيمشي عنده اشرف حكيمي كيفاش كيهضر معاه، كيفاش كيعنقوا، كيفاش كيحتضنوا. وهذه هي الخبره وهذه هي يعني اشاره العماده اللي كتكون ماشي غير كنشوفوا بونو كيفاش كيهضر معاه، كنشوفوا يعني اللاعبين المخضرمين كيفاش كيديروا مع هذا الوليد هذا. هو لاعب وفرحان كيتمتع باللعب اللي كيدير. يعني جات عنده الكره ان جيست تكنيك عطى يعني في الكولوار عطى الاشرف حكيمي يعني الهدفين بجوج يعني صوره طبق الارض كيتشابهوا لبعضياتهم. سونتراج وجا العناوي من الخلف وسجل الهدف الثاني. اصابتين لصفر اللي خلاتنا يعني مرتاحين ومتنفسين باش المدرب يقدر يدير التغييرات. يعني ما كتهمناش حنا التغييرات اللي دار في هذا اللقاء هذا اللي دار المدرب واش بوزيتيف واش عطات لو بلوس ولا. المدرب ما عندوش الوقت باش يشوف اللاعبين وما خصوش شي واحد يسلك ليه مع المجموعه ويديه لكاس العالم. يعني كل واحد عطاه لو طون دو جو ديالو غادي يحكم عليه. لحقاش كاينه في بنك يعني في الناس اللي كتسنى راه كاينين لاعبين اللي كثار، كاين اكرد اللي غادي يقدر يرجع، كاين معمل اللي غيقدر يتنادى عليه، كاين لوزا وكاين لاعبين اخرين. يعني دابا ولات المنافسه جد شرسه على لي بوست. لهذا يعني اللي كررت بين قوسين على هذا المصطلح هذا دابا ولا ثمن ديال المكان ديالك في المنتخب او لا في اللائحه ديال المنتخب الوطني غالي جدا. كندوي على الجاهزيه، كندوي على الاسلوب واش غادي تكون داخل في الاسلوب ديال محمد وهبي، وكندوي على بزاف ديال المسائل. لهذا يعني كاين شي حوايج اللي يعني صراحه بحال اليوم عدلي دخل في الدوزيام ميطون اللي انا ما كنتش راضي عليه مع وليد ركراكي. واليوم عاوتاني ما عطاش واحد لو بلوس تخضع لو طون دو جو ديالو. دخل تقريبا بواحد 20 دقيقه ولا 25 دقيقه الاولى وشفنا كيفاش يعني تالف وسط الملعب. بالعكس مع الفرق ديالو اللي لعب فيها كنشوفوا بان كاينه ديك الديناميكيه، كاينه ديك الحركه، كاين ديك التزاره في التيران. ولكن مع المنتخب كنشوفوا بان بحال كيحس براسو انه الدوزيام بلون ولا التروازيام بلون. في الهدف اللي تسجل لنا اللي قبل من الهدف جانا واحد الانذار اللي ان سونتراج اوروزمون كانت شروط وكان اور جو وتعلن عليها، واني من وراه مباشره جاء الهدف اللي جات الكره من الجهه اليمنى وكان واحد سونتراج الوحيدي دير ماركاج المهاجم ديالو. وكاين مهاجم وراه هذاك المهاجم اللي كاين حداه عدلي ما دارش الماركاج وبقى كيشوف فيه. يعني كان واحد 3 ولا 4 خطوات كان على الاقل يجينيه ما يضربش ديك الكره بالراس وما يتسجلش لك هدف. هادو اخطاء كيكونوا. ولكن كنهضر على المكان. يعني دابا يعني محمد وهبي عنده واحد المسؤوليه اللي جسيمه وكيشوف يعني اللي غيستاهل هو اللي غادي يقدر يمشي. وخصنا شي واحد اللي كيعطيك لو بلوس. بحال دابا كاين في الجهه اليسرى كاين طالبي اللي كيتزاحم مع الزلزول، رغم ان الطالبي ما عطاناش داك الاطمئنان في داك لو كوتي بحال كما كيعطيه لنا الزلزولي. واخا الزلزولي في المقابله الاولى ما عطاش لنا، وين حنا كنعرفوا الزلزولي غير تيكون يعني فورما ناقصه ما كيعطيكش. اما هو الزلزولي هو رقم واحد في داك البوست. شفنا الكرواني دخل بلاص انس صلاح الدين. شفنا التغييرات اللي داروا اخرين، دخل حريمات، دخل الكعبي مع بلاصه الرحيمي، دخل دياز. يعني كاين ملي دخلوا كان دوك لي شونجمون كانوا كثارين ما بقيناش شفنا
لنا واحد الشيما تاكتيك ديال المدرب، ولا اللعب شويه بحال غير باش نكملوا المقابله. لذا يعني المقابله في الاول دخلت بواحد المجموعه اللي متكامله، مجموعه متراصه بواحد النهج تكتيكي اللي المقابله الشوط الاول كامل المدرب ديالنا يعني فهم وقرا الخصم. دخلنا المقابله كنا دايرين لهم الضغط العالي، ما خليناهمش يخرجوا الكره، ولكن لاحظ بان حنا ما عندناش هذاك المونور دو جو اللي يلعب على العمق بحال الشكل ديال أوناحي. اليوم كان خاصنا أوناحي يكون في وسط الميدان اللي غيقدر يدير لنا داك المثلثات، ولكن هذا لو شوا ديال محمد وهبي اللي به ربح جوج اصابات لواحده. يمكن في ان بلون واحد اخر جديد مع منتخب اخر يقدر يحتاج أوناحي ويلعب. لهذا اللاعبين اللي كيختار محمد الوهبي يعني كيختارهم على حساب يعني واحد المجموعه ديال لي شيما تاكتيك اللي يقدر يحطهم وسط الملعب. اليوم كانت النتيجه جوج الاصابات لواحده. ما كانش واحد الاداء اللي غادي نقدروا نقولوا عليه بانه سوبر ولا اكسترا اوردينار. علاش؟ ضيق الوقت، باقي المدرب باقي مازال خصو يعرف اللاعبين اكثر، باقي مازال خصو يحط لي شيما تاكتيك يعني ديالو اكثر. لهذا يعني جوج المقابلات اللي تلعبوا كاين دي كونكلوزيون اللي تخداو يعني صراحه كانوا في مستوى كبير. اليوم باش تجلس أوناحي وباش تجلس مزراوي وباش تجلس دياز والسيباري والكعبي وهذا يعني خصك تكون سميتك محمد وهبي. لهذا يعني اليوم شفنا الشخصيه، شفنا الكاريزما ديال المدرب، وشفنا هذيك الكاريزما ديال المنتخب. يعني ما انطبق على المدرب كينطبق داخل رقعه الميدان على اللاعبين. لعبوا بواحد الشخصيه اللي هي كبيره، لعبوا بواحد الكاريزما اللي هي قويه، اللي عطاتنا شفنا هذوك لو دويل بين اللاعبين، شفنا داك الجرينتا وشفنا داك الحماس، الرغبه في الفوز شفناها في اللاعبين. يعني شفنا التنوع في لي شيما تاكتيك، مره كدوز على الجهه اليمنى، مره كدوز في الجهه اليسرى. يعني كاينه خدمه. ما علينا الا ندعموا هذا المدرب هذا، ندعموا اللاعبين اللي تنادى عليهم كلهم في مستوى، ما كاينش شي حد اللي ماشي في مستوى، غير هو كاين تفاوتات وكاين هذا فايت هذا. يعني ملي غادي نوصلوا للصح والصحيح، ملي غادي تكون منادات على اللائحه ولا الاعلان على اللائحه، راه الاحقيه اللي عنده الحق واللي كيشوف فيه المدرب ذلك يعني المهاجم اللي غيقدر يخدم ليه الوسط الميدان، اللي غادي يخدم ليه مدافع، اللي غيخدم ليه حتى حراسه المرمى نحيدوا باستثناء يعني بونو. كاين حراس اخرين اللي اقوياء رغم تواجد يعني الحرار وكذلك بن عبيد. كاين مازال واحد 3 الحراس كيتسناو في البطوله اللي غادي واحد المستوى. كندوي على شهاب ديال المغرب فاسي، كندوي على التكناوتي يعني، وكاين حراس اخرين. لهذا يعني المنافسه مهمه اللي كتخلي تعطينا اللب ديال يعني 50 لاعب اللي عندنا او لا 60 داخل المغرب وخارج المغرب، غادي تمشي منا واحد 28 لاعب اللي غادي تكون مستوى. الا اخطا المدرب ولا لو ستاف تكنيك في واحد ولا هذا ماشي لا ضرر، ولكن باش خطا يكون ديال 8 لاعبين وهذا ما اظن ذلك مع المدرب الجديد، المدرب الشاب محمد وهبي والطاقم التقني اللي معه. كان معكم رشيد كرام من قناه روبيو فوت. الفيديو اللي كان تبارك الله تفاعلتوا معنا وكانوا اسئله ديالكم وكانوا يعني لي كومونتير ديالكم ولي جيم، عاونوا هذا الفيديو هذا وعطيونا لي كومونتير ديالكم وعطيونا كيفاش جاتكم المنتخب الوطني المغربي، سواء في المقابله الاولى ضد الاوروغواي 1-1 او لا المقابله الثانيه ضد الباراغواي 2-1. تحياتي والسلام عليكم، ولنا لقاء اخر ان شاء الله في القريب العاجل.